هذيا. et pourtant فما ناس قاعدة تخدم وتستثمر على صغيرات وتنمي المواهب نتاعهم في مسابقات الرياضيات اللي ولا عندها اشعاع عالمي، وصغيراتنا التوانسة قاعدين يوصلوا في برشا برشا بلايص. احنا فرحانين برشا على خاطر الاخبار السعيد نتاع اليوم يقول انه جمعية المبدع الصغير تنظم بطولة الحساب الذهني نهار الأحد 15 جوان 2025 بالقاعة المغطاة ببن عروس، انطلاقا من الساعة 8 نتاع الصباح، باش يشاركوا فيها 300 طفل من فئة 5 حتى ل 15 سنة. بارك الله. هما اللي باش يكونوا موجودين واللي يمثلوا أكثر من 30 مؤسسة تربوية. خبر احنا يفرحنا برشا، يورينا قديش عنا زاد صغيرات يعرفوا وين يحبوا يمشيوا، وقديش زاد احنا نجموا on mise على العلم كيما واحد من العلوم هذايا هو الرياضيات. احنا معنا رئيسة الجمعية إيمان العرقي اللي التظاهر هذه تقوم تحت إشرافها، اللي هي دكتورة في الاقتصاد وباحثة في علوم التربية وتنمية المهارات الفكرية والحياتية للطفل، وطبعا رئيسة جمعية المبدع الصغير. معنا إيمان العرقي مباشرة. دكتورة صباح النور. صباح الخيرات والسرور، مرحبا بكم وبكل المستمعين. كان نصدقها انا ريت الدخلة نتاع المبدع الصغير هذه كانت معنا والله دكتوره. مبدعين احنا كبار وصغار باذن الله، احنا صغارنا نخدموا على صغيرة تونس وفرحانين بهم برشا. انا نقول الاطفال هذوما هما مستقبل تونس، هما تونس غدوه، هذاك علاش لازمنا نخدموا على نفسيتهم، وهذاك علاش ننظموا التظاهرات كيما البطولة الحساب الذهني لجمعية المبدع الصغير. منظمة منظمة دكتورة، منظمة، ريت ال ponctuation، ريت ال virgule، ريت. اي منظمة الدكتوره. دكتورة البطولة هذه، البطولة اللي باش تصير في القاعة المغطاه في بن عروس اللي هي مرجع النظر بحذنا نحن السيد الوالي بتاع بن عروس المستقبلي حاضر بحذنا لهنا. لو كان تحكي لنا على البطولة هذه، شنو مميزات البطولة هذه، شكون المشاركين في البطولة هذه، تفاصيل. ان شاء الله يا ربي، ربي يسهل ان شاء الله يوم الاحد هذايا 15 جوان بالقاعه المغطاه ببن عروس عندنا عرس تربوي كبير واحتفال كبير بالطفولة وبطفوله تونس. ان شاء الله باش تصير تنظيمي بطوله الحساب الذهني تضم اكثر من 300 طفل يتنافسوا، اعمارهم تتراوح من 5 حتى ل 15 سنة، ما ينضموا لاكثر من 30 مؤسسة تربوية. الصغيرات هذوما باش يتنافسوا على بطوله ارقام واعداد. ان شاء الله باش نقسموهم حسب الفئة العمرية وحسب المستويات اللي يقراو بهم، من مستوى التحضيري حتى ما شاء الله قاعدين يقراو معنا حتى لل collège. voilà. بالنسبة للبطولة هذه ان شاء الله الصغيرات باذن الله، بما ان احنا نخدموا على تحفيز الاطفال على الثقة بالنفس اللي لازم نعطيوها للاطفال، واحنا نؤمنوا انه الصغيرات عندهم قدرات كبيرة، عندهم قدرات كامنة، احنا لازمنا نوفروا لهم الفرص الملائمة باش صغيراتنا في تونس يتميزوا ويبدعوا ويكونوا مبدعين وخلاقين. واحنا نخدموا الشعار بتاعنا المبدع الصغير، وان شاء الله باش يحقق لنا الحلم الكبير باذن الله. الله الله منا بن عروس. بالله مدام وين تسكن انت؟ احنا نسكن ولاية بن عروس. اي وين في ولاية بن عروس؟ خاطر هو مروج بالله المروج المحمدية فوشينا بن عروس. ان شاء الله تضم ان شاء الله برشا من مناطق الجمهورية، المنزه، حي الخضراء، ميشيل رياض لاندلس. احنا ان شاء الله نحبوا نلموا صغيرات، نجمعوهم، نخرجوهم من المحيط الضيق بتاعهم، وهو هي فرصة كبيرة. à part انهم هو بالنسبة لي ماهيش منافسه على كاس، لي انا بالنسبة لي نخدم على نفسية الطفل. جميع الاطفال ستتوج بميداليات مشاركة باش يطلعوا على البوديوم وباش يتوجوا بميداليات مشاركة، خاطر نخدموا على نفسية الطفل قبل كل شيء. وبالطبيعه باش نحفزوا الروح التنافسية الايجابية، الثلاثة الاوائل باش يتحصلوا على الكؤوس. ولكن بالنسبة لي المشاركة في حد ذاتها مكسب، لأنه لهنا نخدموا على تحفيز الطفل، على ثقته في روحه. أنا نوريه اللي أنا قاعدة نؤمن به هو كطفل، لا للمستحيل. الصغيرات كلها قادرة وكلها تنجم توصل. ولهنا من المنبر هذايا ويعطيكم الصحة، مشكورين على التغطية الإعلامية، المبادرات اللي كي من هكا اللي تحفز لنا صغيراتنا. لهنا من المنبر هذا نوجه رسالة للولي، نقول له امن بصغيرك، شجع صغيرك، انت السند الاول لصغيرك، وانت اول جمهور اللي يشجع صغيرة باش تشوفوا انت غدوه في المراتب المتقدمة. لانه الاستثمار الحقيقي مش كان في الفلوس نستثمروا في صغيراتنا، ليه نستقبلوهم في مستقبل جميل يستنى فيهم باذن الله. ان شاء الله. محليها الايام، محليها كاو. انا نحب juste نسال حاجة بركة، يسمعوا فينا برشا اولياء وبرشا صغيرات من تونس الكل، ويمكن زاد عندهم هالرغبه هذه انهم يشاركوا في هالمسابقات هذوما، ويظهروا لهم الحاجات بعيدة عليهم والا ما ينجموش يشاركوا في الدورة هذه خاطر ça y est تحسم الامر السنة. لكن كان المدة الجاية يسمعوا فينا عائلات يحبوا يقيدوا صغيراتهم في هال club هذوما ولا في الجمعية هذه ولا في المسابقات هذه، كيفاش يعملوا الايمان؟ يتصلوا بينا على جمعية المبدع الصغير sur notre page Facebook. احنا جمعية ديما نقوموا بالمبادرات quelle que soit الانسانيه. احنا عملنا حتى مبادرة قافله ملابس العيد عملناها في رمضان زيدا، مشكورين القلوب الرحيمة بتاع توانسة الكل اللي فرحت برشا صغيرات في العيد، فرحتهم برشا. وتويكا قمنا بالبطوله، وان شاء الله يتصلوا بينا على ارقامنا الموجودة على ال page فيسبوك، المبدع الصغير، المبدع الصغير كدار المبدع الصغير، وان شاء الله يلقاونا موجودين، قريبون منكم اينما كنتم. والله حلو. والضحكه. مدام ايمان، عندي زوز اسئلة suspense، زوز اسئله، لا ندوخ. زوز اسئلة في الموضوع. زوز اسئلة خارج الموضوع. خارج الموضوع، عرفت. مدام ايمان، نحبك تكون واضحة وصريحه. دكتورة ايمان، انت توا تكلم فينا بالتليفون في بلاصة climatisée وقاعدة على كرسي؟ والله يا جعفور، والله يا جعفور السخانه ما كلتنيش باش نحكي لك. خاطر مرتاحه. وقاعدة توا في اوج التحضيرات، ولكني malgré برشا تعب يا جعفور، اما نحس بسعادة كبيرة لاني انا من صغري نحب الصغيرات ونحب الصغير نعطيه فرص في الحياة جميله. هذاك علاش انا قد مرة فرحه في الصغار وقد مرة حماس، انا نزيد نتحمس معاهم اكثر. صديقنا بن مدام ايمان، دكتورة ايمان، صديقنا بن سالم عنده اقتراح وجيه، قال جيبوها chroniqueuse في بلاصة رافع. كلكم منورين بلايصكم، ما شاء الله. ربي يفضلك. كل واحد فيكم محليه في بلاصته، وكل واحد فيكم عنده لمسه ابداع ولمسه فنية. ونشكر برشا الاعلام ونشكر برشا الفنانين اللي مسانديننا وكل الداعمين، مشكورين. ما عندناش مزية دكتورة ايمان. دكتورة ايمان، يعطيكم الصحة. اخر سؤال. انتم دكتورة ايمان، لا اي نعرف. دكتورة ايمان، السؤال الأخير، أنت الدكتورة إيمان العرقي. أي. السيد محمد منير العرقي المخرج التونسي. أي. هل لديك به قرابة؟ أكيد جدا، هو ابن عمي توازرية من السلام عليكم ورحمة الله. لا البلاغة، البلاغة توزر تتكلم، البلاغة توزر تتكلم. طبعا والحليب والشمر. عليك دكتورة إيمان، شكرا جزيلا، إن شاء الله موفقين. هنيئا لوليداتنا الصغار اللي كما قلت اليوم أكثر من 300 طفل، البطولة الوطنية للحساب الذهني، وإن شاء الله الحقيقة شيء يعمل 66 كيف. إن شاء الله يا ربي العدد يزيد، وإن شاء الله ال club هذوما يكونوا موجودين في تونس الكل. هنيئا ولاية بن عروس. ال date ينجموا يمشيوا ويشاركوا نهار لحد 15 جوان، نحكيو على 300 طفل هذوما. 15 جوان باش نمشي exactement، اللي عمرهم بين 5 و 15 سنة، bien sûr les catégories مختلفين، وان شاء الله بالتوفيق لهم الكل. ومرة اخرى.